اثنين خوان. نعم. واحد منهم عنده تفقه. خوش. والثاني ما عنده تفقه. اي. يوم من الايام ابو التفقه قاعد يديم بتفقته. خوش. واخوه ما عنده تفقه مقابله يركله بالرصاص. يحطه بالمخازن. كملوا كل من مشى للغرفة مالته. طب هذا الغرفة، طب هذا الغرفة، خلصوا داموا تبقى مال اخوه وساعد اخوه بها وخلاها. هذا ابو تفقه وزته حرمته على اخوه. بعد هذا من وزته حرمته على اخوه زودت الحكي ما شني. طلع جار تفقته حط بيها المخزن، دق الباب على اخوه، طلع اخوه من الغرفة مالته حطها بصدره. قرصة ما ثارت. الله. بعد هذا ما عنده تفقه تو كان يرك لاخوه برصاص، وهذا اخوه جاب التفقه وحطها بصدره. ويلا. فقال له نعم. ايه. قال له نسيت الدر هذاك وجيتني موزر. ايه. بصماتي وبهامي بشيلتك غزر. الله حلو. قرصت زنادها وصاح الفشق الله، ذكر لفظ الجلاله ومنك استغفر. الله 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 الله. غزر بالحديد مصافح البصمات. جميل. غزر بالحديد مصافح البصمات، خجل مر وحلاي اللام ما ثور. ربك قال ذر البيت ربك قال ذر البيع وقت اذان، وانت الذر هو ابليس لو كبر. حلو. بهام بشيله مغزر. ايه. وانت الدر ما غزر بيك، بهام بشيله مغزر، وانت الدر ما غزر بيك. الله الله يعزك ويديمك، الله يحفظك. مبدع. الله يعزك ويخليك. هو سبيل من حسن ظنك، الله يخليك ويحفظك. ذوقك هذا ابو علي. شنو هالاختيار؟ ها شوف شوف هذا فن المهوال من يتفنن. ايه؟ شوف شلون؟ ايه؟ احنا مو نسطر قوافي خاكيه ومدري شلون. لا. سيارة وطياره زلمة. مو هيك. احسنت. الله يديمك. احسن الله عملك. ايه؟